حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ماذا خلقوا لكم من شيء في السماوات ائتوني بكتاب قول هذا وتابعوا من علم إن كنتم صادقين ومن أضل من يدعو من دون الله ولا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم دعائهم غافلون وإذا بشر الناس كانوا عذاب وجروا بعبادة الكافرين وإذا تقالوا ما يعلم بذلك قالوا الذين كفروا لما جاءهم هذا سحر مبين أنظر الله قل إن افتريتم فلا تملكون من الله شيئا هو أعلم بما تشركون به كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كنت تجعل من الرسل ما لم يلقوا ولا نتبع إلا ما يوحى إلي وما إلا نذير مبين قل أرأيتم إن كان من عند الله كفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله ما واستغفروا إن الله لا يغفر الظالمين فقال الذين كفروا الذين آمنوا كان خيرا ما سبقونا إليه ولم يهتدوا فسلموا هذا كتاب قديم ومن قبله كتاب موسى إماما ورسولا هذا كتاب مصدق لسانا عربيا ينذر الذين خلقوا بشرى المسلمين إن الذين كفروا ربهم فاستقاموا فلا حكم عليهم ولا يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه ووضعه وأمه صالحا شرا إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا اللهم أصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وأنا من المسلمين أولئك الذين تقبل عنهم وأحسن ما عنهم فليجاب عنهم كتابا في أسرارهم وعنهم ذكر الذين لا يعلمون والذي قال لملكه الدنيا وما أعدان بأن أخرج وقد يكون من قولكم لا يستعدان بأن أحدنا أن وعد الله حتى كل ما هذا إلا ساتر ولي أولئك الذين عليهم القول فيه قد خلت قوم نجد ونسيهم لقد إنهم كانوا خاسرين ويجد العذاب من عمل ويقيم عذاب لا يظلمون ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها ويذوقكم عذابه إنما أنتم تستمتعون بالله بغيرهم أما تنتصرون والله عالم يرون بالأحقاب ويتبلغ إليه من أحد لا يعلم إلا الله ويتوفى عذاب عظيم قالوا بكما تأتنا عنا الذي فأتنا علم من الصالحين قال إنما العلم عند الله والذي ما كنت به إليه ولكن أراكم متجهون فلما رأوا عالم مستقبل يومئذ قالوا هذا عالم كما كنا سيعلم به في عذاب أليم تدمر كل شيء أمر ربه وقلنا يا رب فسألنا كذلك نسلكه المجرمين ولقد كذبناهم بما كذبناهم وجعلناكم وابصار قولا فما أطعتم ولا أبصار ولا أبصر من شيء كان يلحق أمريك إليها مما كانوا فيه يستحقون ولقد أهلكنا ما حولهم من القرى وتركنا يدعون تبعون فلولا كفرهم لا يتبعون لا يقربون لا يضلون عن ولادكم ما تذكرون وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن ولما حملوا قالوا ارجعوا فلما قضي الأمر إلى قوم مجرمين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كلاما أنزل كلمات موسى مصدقا لما بين يديه أهلا كذلك كنتم مسلمين يا قومنا أجيبوا داعي الله فأعلموا يغفر لكم ذنوبكم ويجزيكم عذابا أليما فلا تدعوا الله فاحذروهم وليس بعيد في الأرض وليس أرضكم ولولا ولا يؤمنون أولم يروا الله الذي خلق السماوات والأرض وما يعلم به قادر على أن يحيي الموتى فلا يكون على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا فقالوا لا ربنا قال وذوقوا عذاب بما كنتم تكفرون واصبر كما صبر أولو العزم من الناس
ذلك بأنهم كرهوا وذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما أنزل الله وتركنا ولكم نصير بذلك يقول من يعبد الذين كفروا إنما لهم عليه الكافر من الأمثال وذلك من الله قول الذين آمنوا الكافرين لا قول لهم إن الله يغفر الذين آمنوا وصالحوا الجنات تجري تحت الأنهار والذين يتبعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار من الله لا يقتل من أشد قوة من قرية الذي أخرج أهلكه فلا نعصي فلهم كان لا تجد ربي كمن زين له سوء ومن اتقى فبجنة الذين وعدهم لهم فيها أنهار من ماء وأنهار من لبن لم يتغير طعمها أنهار من خمر الذي شارب أنهار من عسل مسمى ولهم بكل الثمرات ومغفرة من ربهم كما قال الجنة يرزقها عن حميم تقطع معاهم وهم يستمعون إليه حتى إذا خرجوا من عنده قالوا للذين أوتوا العلم أنزل أولئك الذين تبعهم ولا قلوب تقوى وأما الذين أهلكوا زادهم وأعطاهم تقواهم فهل ينظرون إلى الساعة أن تأتيهم بغتة وجاء أشراطها والنار ولا جاء ذكرهم وعلى أولئك أن يتوسطوا إلى الذين تبلغ والمؤمنين والمؤمنات الله عنهم تقبلوا أصواتهم ويقول الذين آمنوا لا تجلسوا لو إنا إلى سورة محكمة ونزلت الذين كفروا إلى الذين في قلوبهم ولا ينظرون إليك نظر الرشيد عليهم يقول فولا لهم طاعة قول معروف يعذب لهم الرسل ولا كان خير لهم ولا تنتم الذين الرسل بذلهم فتربوا ورحمة أولئك الذين لعنهم وفاسقهم وأعمى أبصارهم أفلا يتقرون القرآن على من تقر وإن الذين ارتدوا على أدبارهم فأنا تبين لهم هدى الشيطان سفر لهم بعد ذلك من قد تلكتهم ونحن نستطيع بالبعض لهم الله أسرارهم فكيف يرحم الله الملائكة يجبون وجوههم وأدبارهم ذلك من تبع ما شاء الله ورزقهم ورحمة الله لهم أما صلى الذين في قلوبهم ولم يرزق الله ولم يشاء وأركان فلعنهم بسيما ولم يعلم كل يحمل يعلم قوم الله يعلم أعمالهم ولم أنكم كان على المجاهدين منكم من الأخبار إن الذين يقولون سنة سبيل الله فشاقوا رسول الله ما تبين لهم الهدى لن يضر الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين يقولون سنة سبيل الله ثم ماتوا كفارا ولن يغفر الله لهم ذلك ولا يغفر الله لهم ولا تهنوا وتدعوا بالصبر فأنتم عدو الله ما يغفر أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وتؤمنون بالله وتؤمنون ولا يغفر الله لكم هؤلاء يدعون في كل سبيل الله فمنهم من يرحم من ويرحم بينما يرحم عن رسول الله فلمن كفر ويتولى يخطئ الكفر بينكم ولا يكونوا أمثالكم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا له والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع عباده ليجعلوا السماوات له عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها يغفر لهم كما كان ذلك عند الله فوزا عظيما ويجعل لهم المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الضالين في الليل والنسم عليك يتصرف غير الله عنه لعن وأمر جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتصدقوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله والظالمون ما كتب وإنما يدل على أسماء الله وعاهد عليهم وأرسلوا إلى جهنم سيقول لك المخلفون من النار عن الشهر النار لا يقول الذين ما لم يقولوا من الله شيئا إن أرادوا ضرا وأرادوا لكم الدار وتعلمون خبيرا بل ظننتم أن قال الرسول والمؤمنون إلى آخر المسلمين ذلك في قلوبهم كما تنصروا وقلتم قومكما ومن يؤمن بالله ورسوله فإن أعظم من ذلك السمعين والأيمن السماوات والأرض من شر علم الشوارع كان غفور رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقوا إلى مغانم لتأخذوا هذا فقد يبين من يدل كلامه فلم تتبع كذلك قال الله قبل سيقولون بل تحصلون بل تأتون إلى أمرنا قل للمخلفين من الأعراب يستطيعون إلى قلوب الله شريك تقاتلون ومسلمون ويؤتون ويؤتكم الله أجرا حسنا وإذا تولوا كما تولوا يذكركم عذابا أليما ليس عليكم حرج ولا أعلم حرج ولا على الذي حرج اجعل ورسولك بالجنات التي تقدرها ومن يتولى عنهم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكفى أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما ولولا الله قاتلكم الذين كفروا ولولا
بصيرا هم الذين كفروا وصدوا عن المسجد الحرام والمسجد المعمور وجعلوا المحل والولاد والمؤمنين والنساء والمؤمنات والمتعلمون والتطهر صدورهم معرض بغير علم ليذكر الله برحمته من يشاء ويذل العذاب الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم حمية حمية الجاهلين رد الله سليمة على رسوله والمؤمنين وأنزل كلمة التقوى وكان قبل ولا كان الله كل شيء عليما لقد صدق الله رسوله إذا كنت قد المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين ومستقيم مقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلم وجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي يرسل رسوله هدى ودين الحق للصراط لكل من شهيدا محمد رسول الله والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يدعون فضلا ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك فضل التوراة ونصر الانجيل كزرع اخرج شطه فاثره والتوراة واستوى على سوقه يعجب الزرع ويغيظ به الكفار وعد الله الذين امنوا بالصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله اتقوا الله ان الله سميع عليم يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم لا تشعرون ان الذين يقولون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله ورسوله التقوى لهم مغفرة واجر عظيم ان الذين ينادونكم في نادوا قد كفروا الحجرات يكتبون ما يقولون وانتم سوء هذا فبجاهل ان كان خيرا والله رحيم يا ايها الذين امنوا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا وتصيبوا قوما بجهالة بالاثم ولا تطعنوا النبيين وعلموا ان رسول الله لا يغفر لكثير من الامر يعلمون ان الله حبب اليكم الايمان وزين في قلوبكم من قرأ اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه فهو جنة من يطوع وذلك المؤمنين اقتتلوا رسولا بينهم وبين الاحزاب وعلموا الابرار التي تقي ان النبي الى من قد الرسول بينهم بالعدل ما قسطوا ان الله يحب المفسدين انما المؤمنون قوم رسول بين اخرين واتقوا الله لعلكم ترحمون يا ايها الذين امنوا لا يسخروا من قوم عسى ان يكون خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكون خيرا منهم ولا تنبغوا والفقر ولا تنبغوا الى القلب السليم من بعض الايمان ومن لم يتقوا اولئك هم الظالمون يا ايها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم على اهل الوحي وليحمل رحمه الذين كرهتم واتقوا الله ان الله غفور رحيم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير قالت الاعراب امنا قليل ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلزم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا فارغا في سبيل الله اولئك الصادقون قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الارض وما بكل شيء عليم يمنون عليك نفسك قل لا تمنوا عليك لا تمنوا الا يمنوا عليكم من هداكم للايمان ان كنتم صادقين ان الله يعلم غيب السماوات والارض والله بصير بما تعملون قال القرآن المجيد ولعل من جاءهم منذر منهم فقال كافر هذا شيء عظيم أعيذا كنا وكنا ترى وذلك رجل معين قد علمنا ما تنقص الله منهم عندنا جزاء حبيب بل كذبوا لما جاءهم وهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم زيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض وضعناها وكنا فيها وأخرجنا فيها من كل زوج طيب تبصيرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا وأنبتنا به جنات وحبا حصيدا ونخلا باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وحبنا من رزقا إنك كان بك الخروج كذبت قوم ونوح وأصحاب الرسل كذبوا وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة كذبوا وقطعا كل كذب رسلا ووعيدا وبين بالخلق والمرء يلبس خلق جديد ولقد خلق الإنسان ونعلم أن توسوس به ونفس ونحن أقرب به من حبل الوريد إن يتلقى القياد عن اليمين وعن الشمال وعن ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت من ذلك ما كنت من طيب ذلك من الرعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك الغار وغفرت من حديث وقال قرينه هذا ما لم يجد فيا جهنم كل كفار مناع للبيت معتد مريد الذي جعل مع الله إلها آخر فألقيه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أبقيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد كذبتم بالوعيد ما يبدل من قول لدي وما أنا بظلام للعبيد
يوم نقول لجهنم هل امتلأت فتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين كي يضعن هذا ما توعدون لكل أباب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوا بسلام لا يجد البعيد لقد تكلمت من هذا وكشف عن اتقوا وصلوا الجمادير لهم ما يشاءون فيه ولدينا مزيد والله يتقبل من قرنهم أشد من بطشا فنقضوا في البلاد المحيط إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب ولقد سمعه وشهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون سبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس قبل الغروب من الليل فسبح وأدبر السجود والسمع يوم ينادوننا في مكان قريب ويسمعون الصيد من ذلك من الخروج إنا نحن نحكم وإليك المصير يوم تشقق الأرض وهم حسروا على ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم جبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد والذاريات ذروا والحاملات يقر والجاريات يسرى فالمقصدات أمرا إنما توعدون مصادق وإن الدين الواقع السماء إذا بلغت النفس بقول مختلف يقطع عن ونقض الخراصون الذين يذكرون الإنسان يسأل أيام يمدين يوم هم على الله يذكرون إلا ربنا ذلك اليوم كنتم فيه تستعجلون إن المتقين في جنات وعين ناظرين ما باكم لكم من الكرب ولا لا ينقصون كان قالوا من الذين يهدون بالأسحار يستغفرون في أموال كل السائل بالمعروف بالله يكون المقيم وفي أنفسهم قبل تسرون في السماء رزقكم وضع الطوارئ السماء مثل ما أنكم تنطقون هل أتاك حديث إبراهيم المكرمين والد قالوا سلام سلام فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليه قال لا تأكل فوجس بالكتاب قالوا لا تغضب بشر بغلام عليم فأقبلت امرأته بسرة مسكت وجهها فقال معاذ الذي قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم